السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم الحباب؟ ان شاء الله تكونوا كل لاباس باحسن حال، صحة فطوركم، ان شاء الله ربي يتقبل علينا وعليكم القيام والصيام وصالح الاعمال. درت معكم اليوم، درت وصفه تاع كسره خميره على طريقه نتاع جداتنا وامهاتنا، يعني تاع ناس زمان، تاع ناس بكري. الطريقة يعني اللي هي انا نشوف فيها الاصلية، بدون نزيدو فيها ni فرينه ni حتى حاجة. هنا حنعطيكم الكيل. يعني حبيت نقول لكم بزاف ناس سقساوني نوال على زوج كسرات واش لازم. نقول لك اختي ديري كيلو تاع دقيق. انا طاس هذا يهز لي كيلو، حطيت الطاس الاول يدير لي زوج قرصات، ودرت الطاس الثاني نقصت منه شوي اللي يدير لي قرصة كبيرة وقرصه صغيرة، ماشي زوج قرصات كما يقول واحد كبار. هنا يسمى en tout على بالي حيجيو لي ثلاثة كبار وحده صغيرة. الحباب هنا واش درت؟ هنا حكمت تشوفوا السميد، انا عندي سميد الرطب، اللي يحب يدير شوية الخشين، ماهوش الخشين تاع المقروض، mais شوية اللي عندنا حنا يعيطوا له ال fin، هذاك يصلح، mais ال moyen متوسط ما يصلحش. هنا واش درت؟ حكمت الدقيق تاعي السميد، شغل قسمته هكا تاع قرصة جوج ثلاثة، درت الخميره، درت الملح، وندير السينوج. سما شغل ندير بالقرصه. الملح كي تبداو تبلو تعجنوا ذوقوا العجين تاعكم، لا شفتوه مسوس زيدوا له شوية ملح، ما تكثروش الملح من الضربة الاولى. mais الخميره كيما نقولوا حنا قرصة ديروا لها مغرف زوج، ديروا زوج قرصات زوج مغارف. انا درت ثلاثة كبار، درت حسابي القرصه الصغيرة اللي طيح لي. درت زوج حبات سكر اللي هي مغرف كبيرة تاع سكر باه برك تحمر لي. هنا بليت هذيك الخميره بشوية ماء دافي، ما يكونش بارد وما يكونش سخون، خاطر للزوج حيفزدوا لكم خميره. هنا حليت هذاك السكر، خلي هذيك الخميره شوية تفاعل ونبدا نبلها. هنا نبدا غير نبل. هنا كنت تشوفوا la vidéo في بلايص يمشي بالعقل، يعني بشوية باه تشوفوا واش درت كامل، وفي بلايص راني نزرب فيهم parce que déjà هكا وطاح 18 minutes، كان 28 minutes، هذاك نقصت له 10 دقائق quand même باه تقدروا تفرجوا. هنا كنت تشوفوا راني بليتو، نبل غير بشوية كما قلت لكم بالماء tiède. هنا واش هو واش لازم ندير؟ هنا نبلها برك باه تتلم لي، هذا ما كان. ما تجريوهاش في الاول، كون تجريوها تبالكم راهي تعجنت وهي راح تجيكم معجنه parce que شبعتوها الماء في ال début، يعني في الاول. هنا نبلها غير بشوي ونلم la pâte تاعي، نبل بشوي ونلم la pâte تاعي حتى تتلم كامل ونبدا نعجنها. هي يعني العجين تاعنا تاع الكسرة خميره في الاول يعني ما يحبش الماء، يحب يتعجن حتى 10 دقائق غير يتعجن وحده، يعني تقطعوها. هي الكسرة تحب التقطاع، تتعجن بالكفوف تاع اليدين كما يقول واحد، نقطعوها وندوروها ونعاودو نعجنوها، نقطعوها حتى تعود طرية بلا ما تلوحوا لها الماء، سما ترجع شغل الاستيك، تطوط العجين تاعكم يطوط بلا ما تلوحوا له الماء. كي تشوفوها تعجنت في دوك 10 دقائق، هنا بداو شربوا بالماء على حسب نوعية الدقيق، اللي يشرب كاين اللي ما يشربش، اللي ما يشربش يشرب شوية، تشوفوا القوام تاعها راهو عاد طري يتلاصق حبسو. هي القوام تاعها ما تحبش تكون خفيفة، mais ماشي كيما تاع المحاجب والشخاشخ، يعني ما تكونش انها تتلاصق le point كيما محجوبة شخشوخه، mais en même temps ما تكونش شايحه. لازم كيما تدي وقتها في العجين، تدي حتى هي قداش تحتاج في الماء، يعني لازم يتشرب la pâte تاعكم باه تجي الكسرة تاعكم خفيفة وتجي معجونه. هنا راني غير لم فيها، كنت تشوفوا ما زربتش la vidéo. هنا نلمها. اللي عنده قصعه كبيرة هاو يعجن في القصعه، اللي عنده كيما تاعي صغيرة يدير في طاولة العمل ولا طاولة تاع، المهم الطابله اللي عندكم، وبداو العجين فيها. هنا كنت تشوفوا la pâte ماشي يابسة بزاف و même temps ماشي طرية في نفس الوقت، ماشي طرية. هنا نحبس لها ما نزيد لهاش الماء. هنا نمسح الطابله تاعنا راهي نظيفة déjà، نحط la pâte تاعي ونبدا واش ندير؟ نبدا هنا نعجنها كيما نقولوا حنا تقريبا 10 دقائق. هنا الناس اللي عندهم العجانه يقول لك est-ce que نقدروا نعجنوها في العجانه. انا نديكونسيكم، يعني نقول لكم غير ما كان له، كي تكون la pâte تاعكم مازالت يابسة شوي ما تحطوهاش في العجانه، parce que قاعدة العجانه تفزد لكم في الاول. لا حبيتوا تحطوها في العجانه في الوقت اللي تبداو تشربوها، يعني تعود طرية، هنا حطوها تكمل في العجانه. انا هذا هو الجواب تاعي وكل واحد وكيفاه. هنايا البنات راكم تشوفوا راني غير نقطع فيها ونلمها، نعاود ندورها كيما هاك، نعاود نقطعها حتى la pâte تعود طرية في يدي. هنا باه نبدا نشربها بالماء، والماء اللي يكون tiède دافي، ما يكونش سخون ما يكونش بارد. كيما راكم تشوفوا نعاود ندورها نعاود نقطعها. و la pâte ماشي يابسة يابسة اللي راح تجهدني. la pâte راهي شوية طرية، يعني نقدر نعجنها ما كان حتى مشكل فيها، يعني ماشي ديك اليابسة كيما تاع الرخسيس. الرخسيس تجي يابسة بزاف، هذه شوي طرية عليها، mais ماشي طرية طرية اللي نجريوها في الاول. مهم الكسرة ما تحبش تتجرى في الاول، تحب تتعجن باليبس. هنا شوفوا البنات كيفاه رجعت طرية بلا ما نلوح لها الماء. هنا غير بالعجين تقريبا 10 دقائق وانا نعجن فيها. كي نشوفها دركا تشوفوا رجعت طوت كي رجعت الاستيك. هنايا واش ندير؟ نبدا نشربها غير بشوية الماء، مش تلوحوا لها في الضربة في الاول، رشوا عليها بشوي، دخلوا ساع الماء هذاك، كل واحد كيف يحب يدخلو. انا ندخلو ب la méthode هذه، ندخلو بالعقل ونبدا نعجنها، ماشي نقطعها بزاف. mais هنايا نبدا نلوح لها الماء، يعني ندخل لها الماء غير بشوي. كما راكم تشوفوا هنا نعاود نقطعها شوي باه تشرب الماء هذاك، نعاود نلمها. كي نشوفها vraiment عاد طرية في يدي ما نحبس لها تقطع، غير برك نشربها تدي وقتها في الماء ونحبس لها حتى تشوفوها شغل عاد تلصق لكم شوية في الطابله. هنا تحبسوا لها. يعني قلت لكم القوام ما تجيش يابسة، تجي طرية presque كيما تاع المحجوبه وتاع الشخشوخه، mais تكون حاكمه روحها على تاع المحجوبه. العجينة تاع الكسرة تكون طرية وخفيفة، mais مش للدرجة كيما تاع المحاجب. هنا كنت تشوفوا نزيد نلوح لها الماء، هنا ندخل الماء هذاك. هنا راني قاعدة نهز في صور باه نحط الوصفة مكتوبة. هنا كنت تشوفوا كيفاه ندخل، نعاود نطبقها كيما نديروا ال feuilletage، نعاود نطبقها و même temps ندير لها كيما هنا. واش قاعدة ندير؟ راني ندخل برك في الماء، و déjà كي يدخل هكا الماء هي واش تبدا هنا تبدا تبوط لي، تنبل، ماشي تبوط، تبدا تنبل. هاكا تشوفوا بدات تنبل، سما ça se voit بلي تعجنت مليح، دات وقتها في العجين، وراهي دركا راهي تدي في وقتها نتاع الماء، يعني قاعدة تشرب غير بشوي. نلوح في الماء ونعجن كيما راكم تشوفوا. هنا ما عدتش نقطع، يعني هنا العجين رجع ساهل. هنا اللي يحب يكمل في ال pétrin يقدر يلوح ويخليها تتعجن، ويلوح لها الماء بشوي ويخليها تتعجن حتى توصلوا القوام اللي حبيتوه. انا مع نفسي ما نلوحش في ال pétrin parce que نعرف لها على يدي، جربتها خطره في ال pétrin ما عجبتنيش، ما حبست لها الماء، هي بانت لي طرية وهي مازالت محتاجه الماء، حبست لها وكي طيبتها جاتني شوي خشينه. Alors هنايا البنات واش ندير؟ نكمل بيدي خاطر خفيفة، يعني ما تعبش. نلوح بالماء ونلمها، نعجنها شوية تشرب الماء هذاك، ونشوف في يدي est-ce que راهي طرية، est-ce que مازالت محتاجه، est-ce que نحبس لها. كل خطره نلقاها مازالت شوية، خاطر ما نلوحش الماء على جيه، نلوح الماء غير بشوي ونعاود نزيد نلمها. وهذه هي، نعاود حتى نشوف la pâte. شوفوا هنا بدات تلاصق، هنا تبان لكم نتوما كي تشوفوا كتقولوا ça y est ما نزيدلهاش الماء، mais انا كي لميتها شوفوا كيفاه راهي تتطوط، يعني كي رجعت الاستيك. هنا كي لميتها لقيتها مازالت محتاجه شوي، زدت لها الخطرة الاخرى وحبست، خليته تلم مليح هذاك الماء، يعني شرباتو، وحطيته في القصعه وخليتها تتخمر. شوفوا كيفاه تنبل. هنا ما كانش الصوت، كون جات الصوت تسمعوها تعود تطرطق، يعني كي تشوفوا العجينة تاعكم رجعت تطرطق وحدها عرفوها باللي راهي la pâte تاعكم راهي نجحت، ويعني الكسرة تاعكم راح تجيكم ما شاء الله والحمد لله. يعني صدق المصداقية، ناس بزاف داروا الكسرة تاعي خميره ويبعثوا لي الصور تاعها في الماسنجر في الخاص، وتجيهم كسره ما شاء الله والحمد لله. والله حاجة تفرح انهم كاين ناس يحبوا يتعلموا، و surtout la nouvelle génération، يعني حاجة تفرح تاع الصح. انا وحده من الناس عندي بنتي كبيرة تعلمت الكسرة، ما نعلمتهاش انا parce que تخدم من القراية الخدمة ما تقعدش، mais le temps كي تقعدوا ما نكونش في الدار نكون خدامه، تروح تجبد la vidéo وتهز la méthode وتعجن وتجي كسرتها ما شاء الله. هنا كوشت وزدت لوحت في ماء، هنا غير لمها وراهي تنبلت وتطرطق وحدها، هنا غير برك نلمها يعني تشرب هذاك الماء اللي لوحتونا. après نحطها في القصعه كما قلت لكم ونخليها تتخمر. هنا تعود تمشي وحدها. الناس اللي كل واحد سما ça dépend، كان اللي عندهم روماتيزم، كان اللي عندهم les tendinites في les coudes تاعهم، les poignets. هنا يعني انا ما نقدرش نقول لكم في الاول بعد حطوها في ال pétrin، هو مليح تعجنوها شوي في الاول بيدكم، يعني هذه ma recette. Après كي تبداو تشربوها تقدروا هنا تكملوا لها في ال pétrin. هذه الوصفة القديمة يعني تاع جداتنا، تاع امهاتنا، انا تربيت عليها هكا، تاع ما تقولي قطعي قطعي على كفوف يديك ولمي الكسرة، ما تحبش الماء او مش الماء اللي يخففها، راهو العجين قطعي مليح. نعجن وتجي تشوف لي est-ce que نبدا نشرب ولا حتى نقول خلاص ça y est قريب يحبس قلبي وهذه ما نلوحلهاش الماء، والاخر تبدا تقول لي هنا بدا يلوحي الماء وتجي كسره ما شاء الله. والحمد لله انا علمتني على الصح، يعني الحمد لله رب العالمين. هنا كنت تشوفوا حطيتها في القصعه نخليها ترتاح مده، ما خليتهاش خمرت بزاف، خليتها نتاع même pas 15 دقيقه. الحال بارد عندنا، قلت نخليها تطلع une fois pour toutes كي نقرصها. هنا كنت تشوفوا حطيت لها الصرفيطه وشغل خبطها، بعد نحيت الصرفيطه باه من بعد كي تطلع زعما ما تلصقليش برك في الصرفيطه، خاطر كون تطلع السما راح تتحل قاعدة تلصق لي la pâte، راهي شوي جارية. هنا ما خليتهاش طلعت مليح. نروح نفرش الطابله تاعي، درت ال tapis، درت صرافط. هنا نجيب شوية زبدة نعاودها بالزبده، واللي يحب يدير بالزيت يعاود بالزيت. بزاف ناس يقولوا لي نوال كسره خميره ما ديريش فيها الزيت، نقول لهم كسره خميره حنا الناس الشرق دارنا ما نديروش فيها الزيت، حنا الزيت نديروه في الرخسيس، نديروه في خبز الدار. الكسرة هي السميد والملح وسينوج وخميره، هذا ما كان وطرف سكر. هنا تشوفوا راح نقطعها، راح ندير ربعه، ندير ثلاثة كبار وندير وحده صغيرة. سماعيني ميزاني هنا القرصه نتاعكم كيما بغيتو، وين تصغروهم راح تجيكم قرصتكم صغيرة. قاعدين ديروهم ربعه قد قد، انا درت ثلاثة شوي كبار على يدي، ودرت وحده خليتها صغيرة. نحطهم à côté، نبدا نمسح القصعه تاعي شوية بالزبده ونعاود بالوحدة نلوزها ونحطها في الصرفيطه، نغطيها ونخليها تتخمر. خليتها تخمر تاع 15 دقيقة. علاه؟ باه كي نقرصها تمشي لي، parce que كون تلوزوها وتحطوها même pas ديروا 5 دقائق وتروحوا تقرصوها، تلقاوها نتوما تقرصوا هي تعاود تتلم. علاه؟ Parce que ما تحطتش ما ركحتش. تسمى خليوها تركح تتخمر شوية تاع 5 دقائق. كما تشوفوني لوزت، نغطيها كما راكم تشوفوا هنا، نخبطها نعاود نحيها نحللها نعاود نغطيها باه ما تلصقليش برك في الصرفيطه. نخليها تتخمر تاع 15 minutes، après نبدا نقرص. هذه هي. Après كي نقرصها نحط الطاجين ونخليها تطلع شوية. هنا خليتها قريب 20 دقيقة parce que في الاول ما خليتهاش طلعت مليح. هنا نخليها تطلع في غرضها باه كي نطيب سما تجيني خفيفة وراح تطلع لي في الطاجين. هنا نبدا نقرص، هنايا شفتها بلي راهي تخمرت. هنا كي نبدا نقرص ما نقرصش، نضرب غير les côtés والوسط غير نفوت عليه، ما تلضوش على الوسط، خاطر كون تلضوا على الوسط ومن بعد تقلبوها راح تمشي لكم، تجيكم في الوسط رقيقه وفي الحراف تجي خشينه. هنا basez toujours كيما نديرو شخشوخه كيما نديرو محجوبة نحلو في les côtés، toujours نحلو les côtés والوسط غير نفوتو عليه، غير تفوتو عليه. سما كي تضغطوا اضغطوا على الحراف، الوسط قرصو mais فوتوا عليه légèrement، mais ما تضغطوش عليه. هذه هي. نبقى نقرص، سما نقرص شوية ندورها ونقرصها نعدلها ونبازي على les côtés والوسط نفوت عليه légèrement كيما قلت لكم. هنايا نكمل نقرص هذه، نزيد نقرص la deuxième، وكي نكمل نروح نحط الطاجين يسخن. نكمل نقرصها كما قلت لكم toujours les côtés والوسط غير نفوت عليه، غير نحلها نقرصها شوي نقلبها نعدلها ونكمل نقرصها، toujours نضغط على الحراف والوسط غير نفوت عليه. كي نكمل نقرصهم نغطيها ونروح نحط الطاجين نخليه يسخن. انا عندي طاجين تاع الحديد، اللي عنده تاع الطين هاو مليحة، اللي ما عنده كيما انا تاع الحديد ما ويطيب على الطابونه لازم تنقصوا عليه الغاز باه ما يشلفلكمش الكسرة، تسمى راح تحرق لكم وتجي لداخل العجين، تسمى ما طيبش. هنا حطيت الطاجين يسخن، الكسرة تاعي قعدت presque 20 minutes زاد خمرت مليح. وهنا نهزها كيما تشوفوا بال serviette نقلبها نحطها. اما علاه ما نهزهاش بيدي؟ كون نهزها بيدي حتلصق لي في يدي parce que شوية جارية. هنا يخليها طيب تحكم روحها. هنا واش تصرالها؟ راح تبدا تنتنفخ. كي شفتها بدات غير تتنفخ واش ندير؟ راح نقلبها ونبقى نعسها، يعني نقعد حذاها نطيبها بشوي، نبقى نحرك فيها droite à gauche باه تحمر لي من جوه كامل. وهذه هي. كي طيب نحوشيها تحت الطاجين، واللي عنده chalumeau خير وخير. انا عندي زعما مع chalumeau تاع فيسع، يعني ما نطولوش وشو ما بقاليش برك الغاز تاعو حتى نشريه. Alors حشيتها كيما بكري. هذه الكسرة خميره ما فيهاش يعني ni زيادة ni نقصان. حنا تربينا على الوصفة تاع كسره الخميره تاع تحب العجين في الاول، من بعد نشربوها. ما تعلمناش نعجنوها بالعجانه، ما تعلمناش الكسرة نزيدو فيها الفرينة، ما تعلمناش الكسرة نخليوها خفيفة خفيفة كي شخشوخه، ومن بعد كي نقرصوها نديروا لها السميد منا ومن هيت ونقرصوها على السميد، من بعد كي طيب ننفضوها. ها حنا هذه الناس الشرق يعني والناس خنشله ودارنا هكا تعلمنا الكسرة. الكسرة تقولي ما اعجنيها مليح تطرطق باه تشربيها، والحمد لله تعلمتها على الصح، ودرك راني ندير كسرتي وما شاء الله يعني، والحمد لله مهما كان في الغربة الحمد لله كي نسخف عليها نديرها. هذه هي يعني كثر خير ما ربي يحفظها، ربي يطول في عمرها ان شاء الله وربي يشافيها. شوفوا الكسرة كيفاه تجي هنا، كي تشوفوا بالفلاش يعني بالضو ما تشوفوا والو، هنا تحتم عليا نطفيه باه تشوفوا كيفاه راهي معبيه ب les bulles d'air، صافي باينة بلي راهي خفيفة، راهي معبيه بالهواء، راهي خفيفة الريشة قد ما تجي خشينه بصح ماشي معجنه ماشي مركزه، راهي خفيفة ريشه. هذه هي نقصها نخليها تبرد. تسمى هذيك la quantité تاع السميد اللي حطيتها كيلو خرج لي زوج تقريب كيلو غير شوية، parce que الشكاره فضلت لي بغيتش نحل وحده اخرى، تسمى قلت نكملها برك. خرجت لي كشتوه ماشي طاس معبي بزاف، قولوا كاك 700 غرام، خرج لي وحده كبيرة وحده صغيرة، تسمى en tout جاوني ثلاث كسرات كبار وحده صغيرة، والحمد لله ما شاء الله جات كسره ربي يبارك. يعني toujours من بعد نطفي لكم الفلاش باه تشوفوا الكسرة كيفاه جات وعلى واه نطبقها لكم كيماك. يعني بنحب نفهمكم الناس بزاف تقولي الكسرة خشينه، يعني نطبق لها يعني نكرفصها كيما يقول الواحد، حاشا طعم ربي ما نصلحش نقول كيما هاك، يعني نلبزها كيما هاك ومن بعد نخليها تعاود تتنفس تحكم ال rythme تاعها، parce que راهي فارغة لداخل، ما تجيكمش بابا راهي خشينه كيما الخبز حاشا طعم ربي كيعود معجن، راهي كسره خفيفة ما شاء الله. على هذاك ونقص وحده نعتلكم يعني كيفاه جات كيفاه طيبة جات ما شاء الله. وهي كسرتنا، نتمنى تعجبكم الوصفة اللي هي وصفه امهاتنا وجداتنا. هذه هي، نتمنى تعجبكم. ما تنساوش like ما vidéo وال partage، surtout ال partage، ماذا بيا تبارطاجيو الوصفة مش به الناس تعرفني، ما كما يقول واحد انا هذا c'est mon dernier souci، به الناس مساكن كان بزاف يتحبوا يتعلموا الكسرة ومي كل خطره يهزوا الوصفة الغلطة. انا نقول لكم الوصفة هذه راهي وصفه جداتنا وامهاتنا ماشي وصفتنا والو، انا بعد تعلمت علمتني ما. وهذه هي الكسرة تاعنا، ونخليكم على خير، بقاو على خير ان شاء الله la prochaine recette مع نوال. بسلامه الحباب.